داخل علينا الدراسة والولاد طول اليوم هيبقوا في المدرسة او في الدروس، وفي نفس الوقت محتاجين حاجة تعلي عندهم التركيز وتعلي المناعة وتديهم طاقة كده طول اليوم، يبقى مفيش احلى من المشروب ده. فعلا فيه مكونات غذائية كتير، وفعلا بيبقى حلو جدا ومغذي للاطفال. تعالوا بقى نسمي كده بسم الله ونشوف عملناه ازاي. اول حاجة معايا البلح ده البلح اللي هو الطري، انا جايباه من عند بتاع الفاكهة. بصوا انا مفتحاه كده، بحطه مفتح كده في التلاجة، بشيل منه البذر وبظبطه على الاستخدام على طول. بجيب مثلا كيلو واقوم مفتحاه وحطاه في التلاجة، وبقوم واخداه بقى عشان وقت الاستخدام. خدت مثلا مقدار كوباية وحطيتهم كده في الشفشق ده، وحطيت عليهم كوبايه ميه، يعني مقدار كوبايه لبن حطيت عليهم كوبايه ميه، وسبته بره التلاجة لمده 4 ساعات عشان يبوش معايا كده ويبقى سهل في الفرم في الخلاط. وقمت حاطاه بقى في الفريزر لمده ساعه عشان يبقى برده ساقع كده معايا ويرطب على قلبنا. ومعايا برده عدد 5 حبات موز، ومعايا برده مكسرات. المكسرات دي حابه تضيفيها تمام، مش حابه تضيفيها مفيش اي مشكله، ممكن برده تحطي فول سوداني، ممكن تستغني عن الخطوه دي خالص. المج ده بياخد برضو مقدار نص كيلو لبن. التحلية بقى انا هحلي برضو بعسل. هنزل بقى كده بالموز بسم الله، هنزل بقى كده بالبلح. طبعا الكمية دي كتير، انا هخفها شوية برضو. هنزل بقى باللبن. التحلية بقى عايزة تحلي بعسل تمام، مش عايزة تحلي بعسل وتحط سكر مفيش اي مشكلة، كفاية كده كمية العسل دي. المكسرات بقى عين جمل على لوز على فستق، دول كانوا عندي برضو. هنزل بقى كده بشوية من المكسرات. في حاجة برضو حابة اقول لكم عليها، البلح ده لو انت عايزة تحطي منه بدل البلح التاني هيبقى احلى من التاني بكتير، بس المشكلة ان ده مش موجود معانا طول السنة، التاني هو اللي موجود طول السنة، فانا هحط برضو شوية كده. هضرب تاني بقى. هبدأ بقى كده زين الكوبايات. ده صوص كراميل عندي انا طبعا بحتاجه في الشغل بتاعي هنا. هحط كده من صوص الكراميل ده هنا في الكوباية. حابة تحطي صوص كراميل تمام، مش حابة ما تحطيش خالص مفيش اي مشكلة. معايا مضرب النسكافيه، هبتدي كده برضه اشغله كده وانزل كده بيه واعمل كده. اهو بالشكل ده كده. بصوا ممكن بقى برضو تحطي كده على الوش صوص الكراميل اهو بالشكل ده كده. مش حابة مفيش اي مشكلة خالص، هو بيدي برضو طعم معانا وللشكل. انا عايزة اقول لكم بقى ان المشروب ده بيبقى تحفة، وبيدي كده طاقة للولاد طول اليوم وهم في المدرسة او هم في الدروس. فعلا حلوة قوي، جربوه بقى ومش هتندموا، لان فعلا طعمه حلو قوي وطريقته حلوة وطريقته سهلة. ممكن ان انت ما تزوديش مكسرات، يعني ممكن احنا نلعب برضو في المكونات براحتنا خالص. ممكن ما تضيفيش عسل، تحطي سكر او تكتفي بالسكر اللي هتاخديه من البلح ده او من البلح التاني. النوعين البلح برضو ينفعوا، ما توقفيش نفسك على حاجة. اتمنى يكون الفيديو بتاع النهاردة عجبكم، ولو عجبتكم بقى الوصفة لايك وشير، وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل جديد. اشوفكم بقى على خير في فيديو جديد.